وصل صوتك. ما عندناش الخصاص. مرحبا بك في وزارة السياحة. ما عندناش الخصاص هنا، نحبوه وشفت السي في يكتبوا عليه. مرحبا بك في وزارة السياحة ومعاك يعني هي فرصة باش نعبر لكم شكون اللي كاين على مشاعري ونوصي مدام كابول على نعطيها كيلك ما نقولش كونساي من نصائح السيكتور. متأكد مرتاح جدا لمستقبل السياحة باللون اللي اخذناه لنا، ونجم نأكد لك انك فوزافي دي بون كولابوراتور في وسط الوزارة هذه عاونوني كيما يلزم. فوزافي اون بروفيسيون منظمة وبعد ساعات ونأكد لك انه معناها حتلقى جو مريح جدا، مش كيما الجو اللي لقيته البارح في لانسي والجوف. والله انا فرحانه برشا اللي هنا على خاطر الناس الكل اللي جاوا قالوا لي والله صح عليك انت اللي المينستير دو توريزم، على خاطر ليكيب فيه باهيه، الناس يخدموا هذيك خدامه باش معهم جو. بيان سور عندنا برشا مشاكل، مش كان في التوريزم في البلاد الكل، ولكن الناس الكل قالوا لي معناتها اللي عندك ايكيب اللي تنجم تعمل عليها، وهذاك هي ساعه اول ميساج نحب نقوله معناتها انا اللي نحب نخدم معاكم. وبتبدا عندنا برشا خدمه وخدمه صعيبه، اما الخدمه لازم تعمل جو زاد نعملوا فيها، اوكي؟ مانيش نعملوا ديبرسيون، نحاول نخدموا برشا او نعملوا جو زاد الاثنين. ثاني حاجه بالنسبه لي سي مينيستير اللي هو عايش من لي بروفيسيونيل. بور موا سا سي تري امبورطون. معناتها انا اصلي بون كنت نخدم في شركات وخدمت في الكونسلتي، معناتها لازم واحد يعرف وقتاش احنا ان سيرفيس، معناتها لازم نسمعوا اون ايكوت، نعاونوا اون كوبير مع بعضنا، معناتها نخدموا مع بعضنا. بون سي سور مش كل شيء باش يجي باش تعملوا، خاطر عندنا زيد سيرفيس كونترول، معناتها عندنا زوج حاجات، معناتها عندنا لازمنا نكونوا متفتحين نسمعوا اون ايكوت، وعندنا بعض اخرى لازمنا ساعات نقولوا شنو لازم نعملوا. مي هذوما الاثنين نعملوا فيهم ميزان باهي، ونعرف الميزان هذا مش سهل راه، معناتها من خبير تاع بل لازم واحد يعرف كيفاش يتعامل. ومن بعد باش تقول انا واحده من اللي قالوا لي لي جورناليست قال لي انت ماكش خبيره نتاع السياحه، اوكي سي فري، اما علاش؟ على خاطر انا القياده كيفاش نفهمها، و18 سنه توا انا نخدم انترناسيونالمون، معناتها خدمت في افريقيا الجنوبيه وفي امريكا وفي المانيا وفي انجلترا وفي سنغافوره. انا علاش نجحت؟ على خاطر ديما نخدم مع عباد اللي هما خير مني، ديما نخدم مع عباد اللي هما الاكسبرتيز نتاعهم اكثر مني. على خاطر هكاك نسمع، خاطر كان انا احسن يا اخي هو يا اخي المينيستر دو ديفونس اسمه احسن جندي، ما علاش ما حاشيش مينيستر ديفونس كان هو احسن جندي، ما حاشي كان جندي. معناتها انا بالنسبه لي العقليه نتاعي مثلا معاكم كيفاش نحب نخدم هيك، علاش نقولها توا خاطر نحب الناس الكل مش ليكيب نتاعي كهو تسمعها، اللي انا نحب نخدم بكيفاش نخدموا بعضنا، الميثودولوجي هذيك هي اللي انا نحب نجيبها باش نخدموا بعضها ايكوت، باش نعملوا ديزولي نحب نخدموا بعضنا. انا ما تعرفوا اللي النهارين الثلاثه يتعداو ما كانوش اسهل نهار في حياتي، واللي مي كوليغ الوزراء الاخرين كلهم اون اي اون ايكيب اكسترا. والله وقت اللي منعش كان شفته في التلفزه، وقت اللي اون يو ثقه نتاع المسج التاسيسي وهي ثمنه عاليه اللي انا نشوفها لقيناها، و فا با لي ديسيفوار الكلنا عنقنا بعضنا وبزنا بعضنا معناتها اون ليسباس في نهار ياسر قربنا بعضنا. علاش؟ خاطر عندنا وين نحبوا نمشيو، انا اوبجيكتيف كلير الناس الكل نعرفوه، وانا مانيش جاي باش نعمل سياسه، دونك مانيش خايفه، جو ني ريان ا بيرد. دونك جايه خليت معناتها دو في 5 ans et 10 ans في لندرا، وخليت ان بوست دو بي دي جي. جو سوي فينو على خاطر جو كخوا هذايا ان مومون تاريخي لتونس، هيستوريك. تونس هي البلاد العربيه الوحيده اللي بعد ثورات اللي ماهيش في حرب داخلي، في غير سيفيل ولا في ان كاو توتال. وعلاش هذايا؟ على خاطر لادمينستراسيون تونيزيان قد ما ينجموا يتشكاو منها، اما هي اللي شاده زاد البلاد، على خاطر وين شفتوا بلاد يخرج منها ديكتاتور نهار الجمعه ونهار الاثنين الناس كل تخدم.
والضوء يخدم والماء يخدم والتليفونات تخدم. راهو ساعات كي يبدا واحد مثلا في وسط البلاد ما عادش يشوفهم الحاجات هذه، اما من برا سي ان اكزومبل. معناتها هذه الحاجه بالنسبه لي تري امبورطون باش نقول اللي انتوما وان شاء الله انا معاكم معناتها اوني ان فوندامون دو لا سوسيتي، وباش نعملوا فريمون باش نردوا البلاد هذيا. سيد رئيس الحكومه قال سنغافور ça va pas se faire en 10 mois mais pour moi c'est une vision très importante. bon يقولوا لي شنو باش تعمل في السياحه، نقول لهم عاد انا تو نقول جيت مانيش لو ميور اكسبير وجيت شنو ميثود باش نعطيكم جواب. c'est pas normal. donc ce que je vais faire جايين باش نحكي معكم الكل وباش نحكي مع لي بروفيسيون. je sais qu'il y a des قايع سينيستري. ماذا بيا اول ديبلاسمون نعملو باش نمشي للجنوب توزر تاتر بلي. بون انا اصلي من جربه يفو فار اتونسيون مش الناس الكل تقول هذه من الجنوب باش تمشي كان للجنوب باش يوليو الاخرين يتشكاو. النور زاد والنور زاد. دونك يفو جو سي كي يا دي كونسونطراسيون نعرف لي تيم تاع لونديمون الفينانسمون لي تيم دو ماركتينغ وكل شيء. اللي حكيت معاه 3 ايام اللي تعداو نقول له اعطيني لي 3 بريوريتي، يعطيك لي اولا ثانيا ثالثا، اما ما يقفش يكمل رابعا خامسا سادسا سابعا وكل شيء. هذه حاجه معناتها اللي انا باش نخدم عليها اللي اسمه 10 اشهر ونحبوا حاجات كور تيرم وحاجات موين تيرم، ما عندناش لون تيرم. كان باش نقعدوا كان في الكور تيرم ديما سوفي اون سيزون. ثم واحده بروفيرب الماني يقولوا انت كي تحب تكسر شجره كيفاش يسموه الفيس نتاعك معناتها ماهوش ممضي، تقول ما عنديش وقت انا باش نمضي الفاس نتاعي على خاطر لازمني نكسر الشجره. الوغ كي تقف وتمضيه شويه تنجم تكسرها اسرع برشا. دونك اما لازمنا نعملوا اثنين، خاطر اون سيتواسيون لازمنا الكور تيرم الكونجونكتور لازمنا نشوفوا كيفاش سمعة تونس ونعاونوا لي بروفيسيون ونخدموا مع بعضنا، مي لازم نمضيو زاد. ما كانش نقعدوا ديما دون سيزون اي نوت دون سيزون اي نوت. وانا هذيك هي القناعه نتاعي استراتيجي اي اوبيراسيونيل، ولازمنا هذيك كيفاش ميزان. دونك هذوما اللي فهمتهم توا، ثم ميزان سيرفيس اي كونترول ديزون، وثم ميزان كور تيرم اي موين تيرم. والمهم ظهر لي ما نجموا ننجحوا الا كي نحطوا فوكس، نحطوا شنو نحبوا نعملوا. ما نجموش نعملوا 20,000 حاجه، لازمنا فريمون نعرفوا شنو هو، وهذاك يفو افوار ان كونسنسوس. وظهر لي عندي الزهر على خاطر قالوا لي ثم دي زيتود كي اون ايتي فات مثلا غولنبرغ وظهر لي عاودتوا انتوما قلتوها، معناتها ماناش باش نعملوا ايتود، باش ندخلوا تو في الاكسيون. خاطر هذه ابارامون فيها كونسنسوس كبير. نزيد نثبت انا اسكو لو كونسنسوس فري، ومن بعد اون فونس يزينا من الايتود يزينا من الوراق. انا بديت خدمتي معناتها بديت خدمتي يعيطوا لي لي كليون يقولوا لي اسمع جاتنا ماكينزي ولا بوستن كونسالتنج جروب ديلويت عملت لنا ايتود هاو هذا ايتود و6 اشهر حتى شيء ما جرى، يجي عاوننا بور امبليمونتي. سا سي هذه الكاباسيتي نتاعي وهذا سو كو جو فو فير. وان شاء الله تعاونين الكلكم، وان شاء الله on va avoir une très bonne ambiance avec les professions, avec toutes les sociétés, مع les autres ministères, مع المينيستير de la culture déjà بدينا نعملوا في des idées كيفاش نخدموا بعضنا، وانا جو كخوا الكولابوراسيون معناتها الكل مع بعضنا. Bon, pour terminer, سامحني, normalement je sais que la passation قصيرة برشا, mais il y a eu tellement un shitstorm à Liena, donc je voulais dire 2 petites choses avant de terminer. أول حاجة, je n'ai pas démissionné, sinon je ne serais pas là. Mais pour mettre سيد رئيس الحكومة اللي هو il m'a beaucoup soutenu à l'aise, عطيته ma lettre de démission. وقلت له كان تلقى une tâche ولا حاجة في الباركور نتاعي استعملها. على خاطر أنا عندي لا كونسيونس نتاعي و j'ai eu beaucoup de soutien. وآخر soutien جاي توا من les territoires occupés officiel pour ML Karboul. شكون الديتاي تجيبهم. اوكي دونك j'ai été beaucoup soutenue من عند برشا عباد, عطيني برشا انرجي, وبالنسبه لي انا هذاك هو اللي باش يعطيني زاد القوه, اللي معناتها بعيده على عائلتي, اما عائلتي جديده في القاهره, وانا نحس فريمون تونس بلادي. ونتفكر نهار اول مره مشيت انتخبت في اكتوبر, انتخبت في كولون, وصلت الكرهبه دموع هكا هابطه عليا, وبناتي بكاو وراجلي بكا.
سي لي مومون هذاك اللي تحس روحك هي بلادك. وانا جيت هنا باش نعطي البلاد. ميرسي.